قلبي، اليوم أكلتنا الطيبة هي صينية جوانح بالبطاطا والحامض والثوم والزيت. هيدي بعد ما قطعنا الجوانح ورتبناها وقمنا الضفير من كل الجوانح وحطيتهم بالصينية، لنبلش تتبيل نحن وياكم سوا. حبايبنا حنبلش بالبهارات. هيدا الزنجبيل، هلا بنحط الفلفل الأبيض مثل ما شايفين، هذا الفلفل الأبيض. بنحط كزبرة، كزبرة اليابسة. بنحط ملح، بنحط رب البندورة، فيكن تحطوا نص ملعقة، ودبس فليفلة فيكن تحطوا ربع معلقة. وطبعا هلا حنحط شوية زيت زيتون. اخواتي حطينا زيت، هيدا توم، وهلا شوي ونخلطهم كلهم سوا. وعم نقشر البطاطا دواير، فيكن تحطوها مع الصينية دغري، فيكن تقلوها ترجعوا تحطوها. اخواتي هون جهزنا توم وحامض، بس تحمر الصينية بندلقهم فوقها وبنتركهم تعقل. وطبعا بنضيف لهم كوبايتين شاي مي. بهالوقت نحن عم نقلي البطاطا، عم نقلي البطاطا بهالوقت مثل ما انتم شايفين.